الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال رحمه الله: الخشية بلفوا الخوف أيتنبر خوف عبادة هنا هنا عبادة أسلف ومستت جني لشيطان لطاوت كنسو مفرات. خوف العبادة شركنا بالله عز وجل. زاري دمو الخشية خشية بلو مالت الخوف مقرونة بالعلم. خوف نوغن بوقت لا يتجنبا فراتشانو خشية يولموچنو الله انتنككو بأسمائه وصفاته የሚያቁ ሰዎች የሚፈሩት ፍራቻ ነው خشية የሚባለው። ይሄም ዒባዳ ነው። لا يكون إلا لله سبحانه وتعالى. قال الله تبارك وتعالى: إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. الله لنبياتنا صلى الله عليه وسلم إلى أجوال: إنما تنذر أنت متستنقكو من اتبع الذكر يتكتلنا ذكر قرآن اللي تكتل سو بجال متستنقكو قرآن اللي تكتل لما نبت التستنقكم أي تقماتشوم بالتستنقاتشوم أي فيدوم. إنما تنذر من اتبع الذكر أنتكم متستنقكاتشو ينتم استنقك امي تقماتشو نمان النو من اتبع الذكر أي قرآن اللي تكتلوا لما نبتنا. وخشي الرحمن بالغيب شاهدوا وخشي يفرع الرحمن الله بالغيب بروك بتشاون هنا بغيب الله يفرع هنا كل فبشره أبصروا بمغفرة مغفرة دال وانجل دم السر زلت دم الدبك اللت وأجر كريم خير مزابت بزو خير يالبت من دان ممن الدم. أبصر الله جل وعلا وخشي الرحمن بالغيب. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. الله يمي فروت إنما ناتشو كباروچو علماء ناتشو النزي بيتشا ناتشو علماء الله نمياكوت الله نبلت امياكوت سوچ ناتشو الله نمي فروت متنككوس. وقال تعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. لصحابوش من قالوا سووش متو الذين قال لهم للنزيا الواتشو لصحابوش ما أنه سووش متو الناس إن الناس سووش قد جمعوا لكم تسبسبوا الله تعالى ليوقواتشو لزمتوباتشو تسبسبوا الله تعالى بلو لصحابوش نقروا صحابوش سلازي فرواتشو فخشوهم النزين سووش فرو طلاتن فرو بزوناتشو طلات قطراتشو زقيجتاتشو كبادنو بلو لصحابوش سنقروا صحابوش فرو فزادهم إيمانا تأمر الله. وقالوا حسبنا الله بكياتشنو ونعم الوكيل. من يا مارم التقيا مششانو الله جل وعلا. إيجي حسبنا الله ونعم الوكيل قالها إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار. نبي إبراهيم إسات لا سورور حسبي الله ونعم الوكيل تلق نقرنو اعتمادي على الله لا يمدقف. وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم صحابوج نزا سووش متو إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم سلواتشو فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل. منم نقر ساينكاتشو تملسوا. سلزي الشاهد فاخشوهم سلواتشو صحابوج الفروا. وقال الله تعالى الله ننجي مالنا: ألم تر إلى الذين قيل لهم أتم لكتم
ودنزيا قيل لهم تبالو كفوا أيديكم إجاچون سبسبوا كجهاد مكة لاي لمندنو الله جهاد بنيا لاي قديتا ما يدرقوا لمندنو جهاد من نارقوا لمندنو جهاد ما نارقوا بلو قالوا مكة لاي ألم تر إلى الذين إذا أنت أكماتشو سلماتي لهم جهاد كجهاد تقطبوا تبالو ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم إجوچاچون سبسبون نمتچلوتن وأقيموا الصلاة صلاتنا قوموا متچلوتن وآتوا الزكاة سيبالو مدينة كتسدد بوهلا إسلامنا قرد منع كالكلا قلبت سينو راتشو جهاد قديتا تدرقباتشو فلما كتب عليهم القتال جهاد الكفار الناس قديتا تدرقباتشو إذا فريق منهم كالنزع مجمرة جهاد سيلي كنبروا أكل يخشون الناس طلعت مفرات جمرة كخشية الله عندما فرارقه أو أشد خشية يا رأي باسا هي فراتشا شرك بلفوا نعم يحبونهم كحب الله اندالو مارنا شرك المحبة زيقام يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية كالله بلا يفروا صوت شرك ومارنا وفي الحديث بحديث دمو وعن عائشة رضي الله عنها قالت من دلالج صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرا فترخص فيه صنع رسول الله رسول صلى الله عليه وسلم يونا نقر سروا أمرا عند نقر فترخص فيه بس نقر لا أغرارو كذي فيت إما يسروتن أغرارتو سروا بونا نقر لا فبلغ ذلك ناسا من أصحابه رسول صلى الله عليه وسلم يان نقر انداقرونا ان فسموا كفيل صحابوش قاد درسا فكأنهم كرهوه يان تكبر صحابوش قالوا يان نقر ديت انسرالن بميل مالتنا فكأنهم كرهوه وتنزهوا عنه كذا تكبر راساتشون قطبوا انديت انسرالن ايه نقر يكبدال بلو راساتشون أطروا مالتنا وكذا تكبر كأنهم كرهوه وتنزهوا عنه راساتشون أطراروا كذا نقر عن سلام رسول عليه الصلاة والسلام سرتوت الأقرتوت إن السوقن قالوا مسراتن وتنزهوا عنه كذا نقر راساتشون أصدوا فبلغ ذلك أي النبياتشين قادر رسا إيه نقر كفيلاتشون نزي مادرقاتشون فقام خطيبا رسول صلى الله عليه وسلم خطبة نقر درقوا فقال من على ما بال رجال من دنو شأناتشو قداتشو من دنو فما بال القرون الأولى عندالو بال مالت هنيتا من دنو برجال فما بال رجال من دنو من أنا سويت من دنو هنيتاشو نزانت سوندوش بلغهم عني كني كدرساتشو أمر عند النقر فترخصت فيني أقريتشي وسراوت فكرهوه لمن دون يتقلوت من دون هنيتاشو قالوا تقاوموا رسول صلى الله عليه وسلم وتنزهوا عن كذا راساتشو انديت يصدالو انديت اندو ما يسروت اني يسراوتن قالوا الرسول اني يقراوتن نقر انديت كذا نقر راساتشون يتقلوتال فوالله بالله ملالو قالوا لا أنا أعلمهم بالله أنا كالناس يبلت الله نعوقال له الله من اندم يود من اندم الله يبلت أعقال له كالناس الله من اندم يود يتنيو اندم مارق مارنو الله يبلت أعواقع تشوني وأشدهم كالناس دمو يبرتا له خشية الله اندمو يبرتا كالناس بلاي يفرال له سلازي ما رجال لنبرباتشو مالو رسول صلى الله عليه وسلم أخشى الناس سيد الأتقياء سوتش الله كم يفروه كله على كناتشو رسول صلى الله عليه وسلم ولله حديث متوال إن بيت متو
يا رسول صلى الله عليه وسلم بيت لا من دم سرع عبادة كطيقوا بها كأنهم تقالوها أصلا سوايات كذا بها النساتشو تمروا يالفوا يمطوا تمروا እንደዚህ ከሆነ እኛ ደግሞ ከበለጠ አንዱ አልጾም እኔ ጾማለሁ አልበላም አንዱ አልተኛም ሰግጄ ያድራለሁ አንዱ አላገባም አለ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እኔ የበለጠ አላህን ተጠቅቀዋለሁ ፈራዋለሁ ይሰግዳለሁ እተኛለሁ ጾማለሁ አፈጥራለሁ ሴቶችንም አገባለሁ فمن رغب عن سنتي فليس مني ከኔ መንገድ ያፈነገጠ ከኔ አይደለም አሉ ረሱል صلوات ربه وسلامه عليه أخرجه البخاري ومسلم الشاهد وله نعم وأشدهم له خشية ينبيا علماء شنو مالنا خشية عبادة وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ملك تنياو عليه الصلاة والسلام من بلوال بذي حديث دمو سألوني عندك أن صحابة سبسبو رسول صلى الله عليه وسلم طيقون يالو سألوني طيقون فهابوه صحابة فرط نبينا عليه الصلاة والسلام كما طيق فهابوه أي يسألوه ساجون كما طيق فروا صحابة فجاء رجل صحابة فرطوس أتسلوا عند سوية متى فجلس عند ركبتيه يا رسول صلى الله عليه وسلم قلبت في اللي في تاتشو قجالة فقال يا رسول الله أرسل الله ملاك تنياهوي ما الإسلام اسلمنا من دنا ولا جو قال لا تشرك بالله شيئا اسلمنا بالومالت بالله لي من ما لما قارتنا توحيد ما يزنو اسلمنا بالومالت لا تشرك بالله شيئا وتقيم الصلاة صلاة باقبابو مسفرتنا مولته قد ترجل السجدنا وتؤتي الزكاة زكانم لم يقبوا بميقبا ساعتنا هنيت للتاوتانو وتصوم رمضاننم تصوم الليالت الحديث حديث رجمنا حديث عمر بن الخطاب يمثل حديثنا هي حديث أبي هريرة نو هي مسلم نو يا بخاري مسلم يزقبونه بينما نحن جلوس عند رسول الله إذ طلع علينا رجل يميلو مارنا حديث رجم حديث جبرائيل مبالو أركان الإسلام أركان الإيمان أركان الإحسان يالبت حديث يسون أمسايا نو كذا من عليه إسلا إيمان تيقاتشو إيمان اندزينو رسول سدستون نقروس لفظاتشو إلا يالو بركت كذا نيوغا كذا بولا سلا قيامة ساكلا قيامة تطياكي كطياكي بلتم مياكو نقر إلم ነገር ግን ምልክቶቹን እነግርሃለሁ አሉት ምልክቶቹም ነገሩት ከዛ ማ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሰውየው ሄደ ሲሄድ እስቲ ያውኑን ሰውየ ጥሩልኝ መልሱልኝ ማልና በሉት ብሎ ሲሉ ሱሐቦች ሲሄዱ ሰውየውን አጡት ከዛ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ይሄ ሰውየ እናንተ መጠየቅ እምቢ ስትሉ እሱ ጠያቂ ሆኖ መጣል ያስተምራችሁ ጅብሪል ነበር አሉት አለይሂ ሰላቱ ወሰለም نعم إذا لا يمدمو حديث عمر لاي عمر فلبثت مليا تنش خصوص كم بوهلا يا عمر أتدري من السائل تياكي ما عندنا برتاق عندي قال الله ورسوله أعلم هو جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم جبريل نبر ديناتشو اللي يستمر متى ونوال رسول صلى الله عليه وسلم إن على حديث وفيه بازي حديث لا من هذا جبريل يا رسول الله ما الإحسان بالواتشوال إحسان قال أن تخشى الله كأنك تراه حديث عمر لاي إحسان من بلو فسر رسول صلى الله عليه وسلم أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك حديث عمر لاي في صحيحين حديث أبي هريرة مسلم لاينو إحسان بلو مالت أن تخشى الله اللي تفرانه خشية عبادة نو الخوف مقرونة بالعلم كأنك ترى اندمتها وادرق الله اللي تفرانه فإنك أنتكو إلا تكن تراه وأنتكم باتايو الله فإنه يراك
قال صدقت አላቸው ጅብሪል ነው ذلك ላይ فعجبنا له يسأله ويصدقه يطيقዋል እውነት ይለዋል ተደነቁ ሰሃቦች ለምን እሱ ለካ ሊያስተምር ነው ጅብራኤል عليه الصلاة والسلام ሌላኛው قال رحمه الله الرهبة نعم رهبة ይሄም خوف ነው أشد الخوف خوف معناته ግን የበረታ ኃይለኛ ፍራቻ ነው ረህባ اسم عبادان لا يكون إلا لله وقال تعالى يا بني إسرائيل إن أنت إسرائيل جوجهوي اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم اذكروا أستوسوا نعمتي نعمين التي أنعمت عليكم بنانت لا يوالكت النعمة أستوسوا إلى الله جل وعلا إسرائيل جوجن وأوفوا بأهدي قال نملوا يقباتوتن للتاملكت السنبتشا أوفي بأهدكم منهم قال نملالو جنة أسقباتشو قالوا بتوحيد كمتاجو وإياي فرهبون وإياي إنهم بيتشا فرهبون فرو هلغنيانهم بيتشا فرو إلى الله جل وعلا وقال تعالى وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين الله من بلوان لا تتخذوا نداتيزوا إلهين ولت أملاك اثنين ولت أملاك عيسى الناتون إلى لما قال ولت أرقاتشو እንዳት ታመልኩ ሁለት አምላክ የለም ሶስት አምላክ የለም ያለው አንድ አምላክ ነው إنما هو إله واحد እሱ ብቻ ነው አንድ አምላክ ብቻ እሱም አላህ ነው فإياي فارهبون እኔም ብቻ ደግሞ ፍሩ ሌላ ነገር እንዳትፈሩ ولا تخافوا مخافوني እንዳለው إن كنتم مؤمنين እንዳለው ሌላ ቦታ ላይ ስለዚህ الرهبة ማለት أشد الخوف አደገኛ የበረታ ፍራቻ ነው وقال الله تعالى إنهم كانوا يسارعون في الخيرات أنبياء وشن كتكسبوها الله جل وعلا إنهم النسو كانوا نبروا يسارعون في الخيرات بخير نقل لي يشكد الدمو نبرا ويدعوننا إنيان ملمنون نبرا رغبا ورهبا رغبا كجلوا ورهبا فرتون يلمنون نبرا فرتون خير سروا نبرا وكانوا لنا خاشعين إنيانم تنككوا يفرون نبر إلى الله جل وعلا وقال الله تعالى شاهدوا ورهبا وكذلك الله من أعلم لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله نزان يهودوش نصاراوش أعداء الإسلام هنا يتحدثون ستاكس لأنتم إن أنتكو أيها الصحابة إن أنت صحابو هوي إن أنت يا نبي بالدرباتش هوي لأنتم إن أنت أشد رهبة بتام فرواتشوال أشد رهبة في صدورهم لباتش وسط ين أنت فراتشا بتام يقزفنا يهود نصارى من الله كالله بلتنا إن أنت مفروت يهودوش نصاروች ኩፋሮች አላህን የበለጠ ማንን ይፈራሉ ሱሐቦችን ይፈራሉ ይሄ መንቀባ لأنهم قوم لا يفقهون فقه عقل ስለሌላቸው ኩፋር رسول صلى الله عليه وسلم نصرت بالرعب مسيرة شهر አንድ ወር ገና ይፈራሉ لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ኩፋሮች በጣም ፈሪዎች ናቸው لزانوا دولة الإسلام فلسطين قائمة عند نوراتشو بتام أمي فروت لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله شرك كالله عند ذي مفرات الله شرك نوص الجمر مشرك ناتشو أصلا وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ملك تنيا وندزي أرقو دعاء النبر على ابن عباس حبر الأمة رهب الأمة بحر الأمة رضي الله عنه وأرضاه ربي أعني قيتايوي اردن أقزن ولا تعين علي بل لي أتقز طلاتين شيطان اندات تاقز سميتين اندات تاقز ربي أعني قيتايوي اردن أقزن ولا تعين علي يعني لا يمان من دات ردا وانصرني أجزن ولا تنصر علي لاني أني لا يندات ردا وامكر لي لني أسير لي
ولا تمكر علي لن تاثر يا الله واهدني مراني كناهم منقد ويسر الهدايا إلي كنا تشاونم أقرالي واهدني أقرالي مراني ويسر أقرالي هدايا إلي كنا تشاين ودني وانصرني على من بغى علي وانصرني إردان يقذني على من بغى علي نلا دنبر وسني على فرق الله إنني بدل سولي إرداني اللهم اجعلني لك شاكرا يا ربي أدرقني لا أنت مسقاني ولا تهن ما مسقن شاكر أرقني يا ربي لك ذاكرا أنت ما استوس كل ما وسه صارقني لك راهبا أنت مفرع أدرقني شاهدون لك راهبا رهب خوف أشد الخوف أدقني فراجانو لك راهبا لك مطواعا ومخبتا ومنيبا إلى الحديث حديثه رجمنا نعم أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي وغيرهم وذكره شيخنا الوادعي رحمه الله في الجامع الصحيح مما ليس في الصحيحين إن شاء الله تعالى يبقى سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.